على ما دعمتنيش ولا ما حقاني. ما انا ماشي داعم تاعك حميده. انت شكون؟ ال manager تاعي؟ انا ما انا صاحبك. ما لا، انا الشكه نتاعك بنقولها لك صوتي. ربي يحفظك، ما لا شكم لي مليح نجي ندعم. اه ولا انا ما نقرملكش، انا ما نقربش المدام كاع كافي. روزا، السلام عليكم. سلام فوزيا. هذه غيبه روزا. لا تغيبك، انا عارفه. هانيه، راكي شابه اليوم. ميرسي. زين روحك برك، انا من العقليه نفوسوس لك. Attention, arrête. حميده، ما فهمتش عليه من arrête، على روزا ولا على هانيه ولا انا عليك صاحبي، انا عليك بك. لا لا، c'est-à-dire توسوست لي كي انا قلت لهانيه كي شابه ولا كي قلت الروزا هذه غيبه؟ Oui, كي قلت لها كي شابه. لا لا، oui، غير على هانيه انا normal. Donc يا صاحبي، ouais، هيك حاب نجي عندك لدبي نجيب قنابل نطبقهم هذه. كاسكيطه كبيره عليك شويه حميده. ما تدخلش راك صاحبي، بتسميه ايه وال outfit. الله يبارك، الله يبارك. Tranquille. والله الله يبارك حميده. مش الساعة outfit. واش مكتوب من اللور؟ دور تشوف واش مكتوب، واش من numéro يدور. Normal حميده، ما عندوش كاع مشكل، zéro هاي. 08 موت الكارون سريع. سريعه يا صاحبي على حميده. اسمع صاحبي، انا مش غير جوردن انا حبيبي، جوردن لا مافيا لا تشيتشي لا. جوردن ماشي تاع la mafia حميدة. لا مافيا جوردن، لا مافيا. علاش هو يعرف la mafia؟ هو غير يخراو علينا، ما كان حتى مافيا. انت اللي قاعد تخرى علينا يا اخي. اسمح لي، خلاص، اسمح لي، اسمح لي. ايه، اسمع اسمع اسمع. ما تعرفش ليش، صبر دقيقه، احترمني. في التيك توك كاع يقدرون، اسمع، في التيك توك كاع يقدر، صبر اصبر دقيقه، في التيك توك كاع اسمع. يقدر. نقول لك حاجه، نقول لك حاجة. اصبر، ايه راه ابوي انا فوبيا نغني قادرني، اصبر دقيقه. اسمع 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 اسمع، فوبيا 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 فوبيا، اسمع اسمع خويا، راك تريح رد لنا الريحه، كفايه تقتل زيد يا دير ان الريحه كبيره. معليش. تاع اصبر كوي يحكمك ماشي يدك. شكون اللي قال لك في ودنك كله كفايه تقتل؟ شكون هو؟ بكل حد ما نعرف، خاطي خاطي. يا اخي انت ما تمشيش وحدك، تمشي بليبتين. نمشي انا بالاخرى بتليسي يا اخي جامد. انا وروزا، بصح علاش درتوني انا وروزا؟ ما كنتش تهضر معاها، لعب انا وروزا. لا عليك، كنت راها صاحبي، كنت راها هاي ما. لا علاش انت تقدر تربحني؟ نربحك. حميده حميده، يدعمك كاع الجزائريين، ما تربحش. صار نهضر معاك. انا قلت لي انا هو الشيكو، انت انا قلت لي انا هو الشيكو. اسمع، راني نشوفك مع الاخرى، مع نوران النبيه دار فيها التيه الحلال. بصح وشنو، كي طفي ال live تجي تشوفني ولا وشنو؟ عباك يتفرج. واش يدير اسحاق؟ يدور على كاع les lives ديالنا ويعد، ومن بعد غدوه في ال live يجبد لنا كاع واش درنا. قولي والله. عندي اتو صاحبي تغلط نمحيك توش عندي كاع. وش معناتها اتو حميده؟ قصدي نبحث عليك بحث. شفتو خاوتي، ما عم بالوش واش معناتها اتو. كريم، سامي، روزا، روزا هذه غيبه. لا تغيب. عارف شنو هذا اتوفوبيا؟ يعني قصدي غريب، غريب جدا. والله غير هذه غيبه روزا، عندنا شحال. فوبيا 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 فوبيا. ما نجي حد لي normal روزا، ما تخافيش. فوبيا. بالعكس، انا نحب نطلع معك روزا. فوبيا فوبيا. وشنو يا اخو، وشنو نحضر مع طفله يا اخو؟ نهضر معك، نهضر معك يا اخو، انا اشتانا اشتانا. نهضر معاك. شفت انا دوك انا سكن هاسك ما كاين قتل، هاسك ما كاين عودي. حميده، دور كاسكيطه برك، ما مشي يبانوا عينيك باش نشوف يا. يدور كاسكيت، ياخذ ياخذ ياخذ. العالمية ها طوزونطون قال لك طونطون. نحس باللي هانيه ارتاحت معك بزاف، ولات عندها الضحكه، ولات فرحانه، ولا مع شغل نحسها راهي à l'aise معك هانيه. ايه ما ضربني، ما تقولش لها صاحبي. هانيه، شحال في عمرك والله غير صح؟ 17 سنة. وين 17 حميدة؟ يا اخو يا حميده، اسمعني وتعلم، اسمعني افهم، شحال في عمرك هانيه؟ 23. وشحال في عمره حميده؟ انا 19 سنة. 19. اهضري الصح انا. والله 19. اه 19. 19 عمري يا صاحبي مهبول. علاش ما ديري؟ اقسم بالله غير يحبك، علاش ما والله. حميدة خويا صغير انت يا مريض. مش من اخوك الصغير، حميده يحبك والله غير يحبك. مدامتي واش واش ما. لا لا والله. نزودو. اسمع فوبيا. لا لا ما تمسخريش، شغل صح من الاخر normal هانيه، علاش واش؟ فوبيا فوبيا فوبيا. خطفي. فوبيا، ما تبغاش تمشي لي بيت الحرام، ما تبغاش تمشي لي زعما. ما تخش بنت الحرام، ما تخش على بنت بالك حميدة ويدير لك بالعاني باش تدور عليا، ما ما تبعوش. تخش بنت الحرام. لا لا، قصدي ما تبغاش تمشي لي، نمشي لها انا. واش انت حاب ديرها مدام تكبرك ولا مرتك ثاني؟ مدامتي ما تيجي. يا اخو انا حسبت لك حاب تزوج بها. بس ما تمسخر بها، ديرها مدامتك ومن بعد ما تزوج بها ما كان حتى فايده. قصدي مدامتي في الوسط، قصدي دايرها في الوسط، في وسط التابعين. وكي تتزوج كيفاش دير؟ بمن؟ هانية باهي. تسمى مدامتك ومن بعد تزوج بها. قصدي تكون ولا تفايد يا يا اخو حميده، واش راك تهضر؟ راك غير تخلط، تهضر سواسوه حميدة. واش دخلوا لك سعيد في الزواج يا اخو دوكا؟ مدامتي يا اخو، نصدم ني حد نصدم لدارهم يا اخو، نديك هاكوا نصدم لدارهم. يا صاحبي. كيفاش تصدم دارنا؟ كيفاش تصدم دارنا حميدة؟ نجي نقص متى قال لك كيفية مساكين. ونقر. لا لا. لا لا. وكانت معاك في الجوله رسميه، كنتوا كيف كيف؟ ايه مدامتي باين مريض. كنت معاه في ال live واحد ها؟ ايه. بصح كي كنت زاير ما كنتوش تعيطوا لي نجي معاكم. وين جمعية ما انت ما تجيش، انت تدخل نجي من بعد ما تجيش. والله غير نجي، نحب نجي معاكم انا. يا فوبيا يا كيف فوبيا يا نكون خطر فوبيا. وين تروح؟ يا فوبيا. ما عادش في الجيري. دقيقة دقيقة هاني يا فوبيا. انت لا تجي شايف كيف فايدة ما لك فايدة انت. ما نحوش العباد اللي فيهم فايدة، انت ما لكش فايدة، انت ما لك والو. انا عندي فايده اللي ما تهمكش انت. شكرا. تتحلب مع نوران والجن الجنون. يا حميده ولا راك تظلم فيا، نوران بنت بلادي واختي وشتيها. ولا بالو. هو يغير على نوران، يبغي نوران. لا لا، كان مع دار فيديو. لا normal. ربحني كون على هوا. الحكم الاول حميده. شو هو الحكم؟ W رامي سامي مول الشي شكرا ستيلا. شو هو الاحكام عمي واشن؟ ستيلا إيريك امين ميسم بيلي. فوبيا فوبيا فوبيا. عندنا قفازات خاوتي، رامي و W وسامي، ثلاثة قفازات خلطت بالقفازات. ايه كنت على بالي شوي. الحكم الاول 10 les pompes حميده، يا حميده. إيه، خلاص. ها. 10 les pompes الحكم الاول، الحكم الثاني جوج حبات بيض، الحكم الثالث تدوش. معليش ندوش يا على بيها parce que راك فايح، كمل راه. يعني نعرف يعني مش بالعرب. باين، يعني نشوف انا من ناني نشوف يعني خلفتها له هكا باش ما يزيدش يخلص. ما حسنهاش صح فوبيا، ما حسنهاش. خليه معاه، ما يحس عليه ومعاه اللي طلع له في ودنه. لا لا، اسمع اسمع اسمع. راني اسمع. نقصر، راني نقصر، اصبر. لا ما عطيتها له في ودنه ما والو حبيبي، حميده ويطلق وحده حبيبي. ايه علي قصر خويا، على بالي بلي ما تهضرش في الودن، ماشي ودان انت. اروح اروح نهضر معاك. نوزه. راك رايح منا. واش كيطلع معاك تولي عاقله ساكته ما تهضريش، charisme calme. شو قوي. وكي نشوف هيك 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 ولا ها. إيه، تهضر معاهم، تهضر معايا انا نهضر، ما نعرفش نشارك في الهضره. يدوش ها. يدوش إيه، ينفذ الحق. حيدوش صح. نورمال. اوكي اي فوبيا راه يرق رق. لازم لازم لازم. يا صاحبي. ما ديش الرغوه في الرغوه هذه. ندير الرغوه. يا ودي شتو في البحر في la piscine هذيك يدير له. بالك قتلني بزاف. الله ربي يحفظه، الله ربي يحفظه خاوتي. على سكن شوف. Non خاوتي. راني على صوفيا، راني على صوفيا. خلاص خلاص حميده، خلاص c'est bon c'est bon حميده، c'est bon. بزاف. هو يحب يتزوج. يحب المال. ما يقولوا لي لا لا، زعما شغل مقودين هما بالحنان. Normal، انا نقصرو ماشي. انا قصر السيد يا اخي في la piscine كان يدير هكذا في الماء، شغل هذه جات حميزه. اسمح له، خلاص سمحت له، سمحت له. انتم يا اخي موسوس مقودين. خاطرك يا فوبيا. وين يمرض السيد؟ عنده السمك تاع الجلد تاعو شغل تاع popotin، تقول لي يمرض. وين يمرض؟ انا ما تخافوش على جدي، ناكل البيض بالقشور، نروح ندوش. والله هذه انا صاحبي صاحبي، انا حدايدي المسلم الحديد، مسلم ال poteau، انا تريشيكي باش مسلم ال poteau، هذا تريشيكي حدايدي انا. وانا ماشي معاك دنيا بدنيا والكميه داتني الهميه، خلوني فايبيه. نحب ندير live وانا واقف، خلاص والو. شوف حميدة واقف. بزاف. اصبر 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 اصبر، ما عرفتش نلبس تريكي ثاني هنا ها. حميده، ما تعرفش تلبس حوايجك؟ ما عرفش ندير صغير، ما لبسي الحوايج. ماما. لك هاديه. جاية جاية بعد شوية. هاي. هو شي والله. حميداتو اه. هانيه. هانيه هانيه، خوك اسحاق يحبك بزاف ويشتيك، وربي يحفظك وبالك على روحك. روزا. اخويا. هانيه. كي تتزوجي هانية. عارفيني لعرسك. هانية. نجي avec plaisir ونفرح لك ونغني لك كاع. خويا حميده، تهلا في روحك حميده. نحبك صاحبي، نموت عليك، بالك على روحك. خصك حاجه عيط الفوق من عند هانيه، على بالك. Bye bye اسحاق. صح، bye bye.